تبارك الله إلى الأبد. مريم العذراء اسم يتردد كأنشودة إلهية بين السماء والأرض. كم ألهمت يا مريم من شعراء ورسامين ونحاتين، وما أجملك عندما كنت في هذا البلد، بلد البشارة الأول، ومنك خرج المدبر الذي يرعى شعبه. أم الإله والمرأة الوادعة معا، لا تغفل عن كل أمر بشري، وتساند وتساعد وتعطي لأجل أن يكون كل إنسان بين يدي الرب طاهرا مباركا. ولأن الله اختارك مزدانة بالجمال والنعمة والرأفة ليدخل عالمنا من خلالك، فأنت القادرة أن تعلمينا كيف نقول نعم للرب الإله من دون تردد عندما يدعونا إليه، لكي نستجيب لهذه الدعوة. أنت القادرة أن تعلمينا كيف نحمل الله في داخلنا بطريقة استقبالنا للآخر، فنسير معا نحو الحياة الأبدية. أنت القادرة أن تعلمين المثابرة في الإيمان والثقة أمام كل أمر مستحيل، لأنك تحديت فأنجبت لنا سيد الحياة. نطلب إليك أيتها الأم العذراء أن ترافقين في هذا النهار لنبلغ إلى نهايته مطمئنين ثابتين في الإيمان، واثقين بك وابنك الوحيد، له المجد إلى الأبد. آمين.